البتر تم تقريبا قبل 6 شهور، لكن انا طبعا ما انقطعتش عن عملي بما ان انا نازل في المستشفى. فيعني كنت حتى على الكرسي المتحرك يعني احاول انزل اني اكون يعني عندي يعني معلوماتي في معلومات قسم الاطفال، ايش بصير فيه، ايش الحالات اللي بتدخل. لاني بصراحه انا يعني زي ما حكيت لكم شغال في قسم الاطفال من فتره طويله. بعتبر قسم الاطفال اللي احنا فيه الوقت هذا بيتي الثاني. مقضي فيه حوالي نص عمري. صار البتر معي. طبعا الفتره هذيك يعني دخلت في حاله نفسيه صعبه بصراحه. لكن اول ما ركبت طرف صناعي، طرف صناعي مؤقت يسموه، مش دائم. بصراحه له مساوئ كثير، لكن يعني شيء احسن من شيء. بديت اتحرك عن طريقه.